سلام سلام هم ياخدهم دحنا دخاتهم أنا سلام أملخ مسكين هم أنا سلام نخو سلام تخون ترتسفو حدثنا خاتهم لايك شير سبسكرايب نقار بتسوقون بتسوون أخم لهم نواتر أستاتكم أنتم عيفرين يا قرات خاتات انتي همين أخاتهم أنا سلام أملخ مسكين سيرف محزو خلاتهم مسكين أقب فريد بيلي مالتو بتاعم فريد بيلي بسرو لحقاتهم بسرو ما لا سلات حكاريكم خذ دما بردست أقرن أخو بردستنا لبن بتشا نحضرنا أجون قبر نخلنا نحلام دي فتلة بقى شجر أولي ولا أوع خلي قبر عادي دس لكاتم تقبر تخنا خامر اللي تاتخن أنا جن بصعدة دس لين بقى بصعدة مالتو بريق على علم عوصب تعمل فتوات بريق على علم عوصو مالتو ويك سوى كاتن أي خلي بتعمل فتو إن عوصونا إثيوبيا يكون عوصونا سعودي بتعمل فوت كرة تقطعتي خذوا ما مالت حواتي معري إذا عوصو كاتوكس إيه مالت بريق على علم ملك عني عوصو بعد خد حقن خايو أدمسل واي أجن خرا نبتعم بسل أنا سل عوصو فوت من مترعم عوصو فوتاوتو أنا إذا عوصو دم هم يتكبر مسلكات نحواتي معري ومقطع بلقو دحرو مقبل بنخنو أجو إنا من جواك فلالو بدي في الحماية تقص بقص تريو ياخذ ردرو ريا خزي ملش له عجونا من جواك فلالو دحرت من جوا دما ستي تابلو حرمت عوس زي رجو اي رجو كون ايه نتينا هرفتش دارجو يا سقاقرون دوا ريا خز مالتو زي عجونا من جوا تفلالينو بتاع مطعم أحواتي معري قري ساعات وصحو أتم سوات بتروح دجوجرنا كهونا تاني بسنا تخابدنا إيمون قويتا أتم سوات ناجوجر من خابد دويل سائلي خابد تقويتا خابد نحرق بإجرات قساقس أبراك قساقسو دول خد تروح تجوج تأمن حنت جوجر راح تدخل خابد خاملي بدنا خز ساعات أحواتي معري بدي قال عليهم إذا أستين حبلاتهم مالتو واي كبر تاريخ خالون خايت ولا بسرو بريم الجنان مالتو كبر تاريخ خالون خايت ولا لت استيعب بخنزاو سرح وعلخن نمسون حتسو بلخن إذا استيعب بخن هرس نحل خندو واي قر من دانا داريه قر يتبقى كابسرو كبرتا ويقع ملك عنا عطان وبقى ملك عنا عطان ويقع كبرتا تدلي مالتو بتاع مدس هالت صواب حالات خلنا فلافت كيتو لانوا حواتي معري إن أتمنى جوانا تسمو تفلالنو أطفأ أخو خذ ما دا بترك قاد حي مالتو حيرنا نستي أنا عشرة إذا بترك زاد مار يقول زاجنا أخو زاونا أجونا عوصو بقى عوصونا أخونا أجوا يقرتا إيدي عمك حنا الوسيلات النما تحوزي كلافس نخو شيء بدي الوسيلة سابلخ لابسة استساعته مالتو قل هي صيغة ما خدت ساعته إن أقطع مخناك أيمن إتي قاريا أيمن إتي ود عمي هاون ولني دارجي خاف لي هو خو مالتو ده كاميرا هيجيب إني له دارجي بقولني هو خن آخر ود عمي تخفف الخام لعود السؤال بدي قال عليه من جزنا على توم خاف الخام هاو أي خنايا بخل هون ما يتلم من ما يلزن حنا بطعم طعوم منكرأ بقر خس ساعات قر لامتة واي كبرت الدراروا كبرت كام درجة أستي أبخل حنت أمثلة خن تخنكنا كرات حواتي طعم أستي يا بوي تامت عامو رئاسة الله ما نتو أحواتي معرستها ترح لنفسنا ينخون للي ترح لتجور كخونا تخاف من نقولت يا إيه سنعرنا لحم تعاقنا مثل توري هل متعاو ما يتمنى ما جوا ست له هل متعاو ما يتو أجو ما بملعقة خابلي تابل إيه أجو بملعقة خابلي متعامو ودي ما تأتى لي لخوان دامي بربرة قبل خاز قبل خاكو بتأتى كل عرفنا أجو جين أنا حفتاتهم ملعقة قبل على بلخو الناس تخندين عد عرب ناخد خنزب لبن مع عدب تخد خي عرب لبن دي ولا عرب عليه لبن طعمون فوتو ساعات خن مقابل خن ستي قبله قرخ ساعات سنتنا نكنا خن أنتم سواتيجي دنيوسنا نخون استبصروا تروح تجور خون خابري تويت أو لغة عساتش عليك مخواي كرتا نحواتي معري دنيوسنا نخون استنشتي نيس مرقود ما خننا رقود ما يلنا نشتي تمسات أي بالخونش خا شغل دام خالص راح ليله تخابدنا قويتا دي ولا خازي بدرق لخا سرح بدرق لخا نعم بدرق لخا حمام مقابك خونك نعم حمام مقابك أشخا مسرح خابدنا قويتا دي ولا ما قور لا متس خازي إذا أخن ستي أبخن خابد خن مقابل خن الرس ولا كبرت عليه تخلون قايت له عتان دي جوا أخو عيت له إذا اسم دي ولا خون دام
إذا تسمى درس كف أبقى بزع أو سستي قبل خاكو بس ما ولا نفس قدس الزوجاتنا أخلي بسبب قال علم مالته إن حواتي معري بتعمي بلعة ستيا الناس خلقنا دا سرح عطفنا عين قوي أنا خازي بصير مجمرة نحل بس ما ملي أخلي طعمة أسرحي دا تكونوا والبكا كنت تحدث ندورها المسل كم بلد حد ندورها المسل بصير أي خلي عند حافة مسبت عند إحنا عمي عافة دي مسوسخوجن دو قبلك اللي سرحوا عند حبل العجن زهر هر أديل خازي جنا مولع وجلة مسوات مولع وجلة ويتهرس اللي خدخلنا بلع ستي أبخن هرس كبرت خن دفدف تيل إذا أخاف دخل موق أبخن هرس قرمص له مخرع قرتي قدام هر لخقات مالته ستة يا بلعة نحوتي معري بتاع طعمتي حمزة بلات خن مشت إحنا أمسات خاتخن بس ما ولا هل الجزء أدخل وزر أكبر قد أدخل لوزن أوه وزر قبر الخهل لجز خابسرو لحجت درو المسل لحجت درو خات المسل النا بطعمي ما طعمتي بلا حواتي معري صقوا بزح غلات خنلف لافت كيتلاني زات مسل لحزت ناس كحدث بدون نقانس السنة بتعمل في توكات خن تشاو